احبك اني حتى لو غيري خذاك؟ اي والله. طبعا اغلب الناس وصلتهم هاي القصيدة كمقطوعه. كمقطوعه فعلا. هي شنو هي؟ ما مكملة هذه القصيدة؟ لا، كاملة، قصيدة كاملة، لكن انا الوقت البرنامج كان اللي طلعت به. حاولت انه اقرا اكثر الاشياء اللي محضرها. فانا احبك حتى لو غير خذاك. انت تبقى بداخلي مالك غرض. الله. لا عليك. وكل شيء بالدنيا حلو يذكرني بيك، يا خسارة عمري المالك عوض. الله الله. وقت قمت اسمك اسمعه من الغريب. وقت قبل كنت اسمك اسمعه ويا النظر. انت خلي ودمعتي ونجم البعيد، انت يقرونك علي وقت المرض. الله الله. وانا ما بي نقص والله العظيم، انا حظ ما عندي بس عايزني حظ. الله. وانت ما خاين سويت اللي عليك. احنا ما مكتوب يجمعنا القدر، وهسه مو وياك رديت احكي بيك بالطريقة كنا نمشي بالمطر. الله الله. وانا كسر القلب متعود عليه، قبل قلت لك عاد اذا قلبي انكسر. عطرك البهدوم وش تحط له ويطيب، انت مثل الموت ما منك مفر. الله الله. انت مثل الموت ما منك مفر. الله عليك.